عودوا الى السنغال، لا نريد شيئا. بلجيكا دارت نفس السيناريو ديال المنتخب الوطني المغربي، ضربة جزاء في الدقيقة التالية من ال prolongation ديال deuxième mi-temps، عطاهم ضربة جزاء ناضيه ناضيه بزاف كاع، عطاهم ضربة جزاء اللي واعره، نفس السيناريو ديال ابراهيم دياز، غير ابراهيم دياز ضيعها، ولكن اللاعب البلجيكي ضرب احسن ضربة جزاء في العالم على المنتخب ديال السنغال. دابا كنقولوا للمنتخب السنغالي عودوا الى السنغال، لا نريد شيئا. يلاه الباب الحباب، دابا شربتوا من نفس الكاس اللي شربتوا من المغرب. واخا المغرب داك النهائي هذاك كان فيه الجدل وكان فيه السحور وكان فيه الروينه، درتو كلشي، درتو كلشي غير باش توقعوا في داكشي، درتو السحور، درتو الفوطه، درتو العجب الكحل، ولكن والحمد لله ذقتم نفس الكاس اللي ذوقتم من المنتخب الوطني المغربي. فهنيئا للمنتخب البلجيكي، دار ريمونتادا واعرة، برافو المنتخب البلجيكي، برافو التكتيك ديال المدرب البلجيكي. دابا السنغال bye bye، مع السلامه.